السلام عليكم الاخوات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. كيف ما تتشوفوا معايا، انا اليوم متواجدة في المعرض في اسواق السلام برعاية صقلي اكسبو، تحت الاشراف ديالو وبحضور اليوتيوبرز المتالقه منى التاويل، اختنا وحبيبتنا، الله يحفظها ويسهل عليها ويحفظ لها وليدها ان شاء الله. كيف ما تتشوفوا معايا، نشارك معكم stand ديالي. كيف ما تتشوفوا، السجادات بالاسامي ضروري ولا بد، غنيمة تعرفات في المعارض بالسجاده بالاسم، وكاينين اكسسوارات دق الذهب ان شاء الله. شوفوا معايا هاد les broches، في نفس الوقت راهم علاقات، شي حاجة خطيره، شي حاجة qualité واعره، دق الذهب، حتى من الحجيرات راهم لبنات كيف ما كيكون في الذهب، شي حاجة زوينه. اللي كانوا باينين لكم مزيان، هذاك هو المبتغى. ورغم ذلك، حتى ولو تشوفوه مزيان، يعني صراحة الواقع أجمل بكثير، يعني مباشرة كيبانوا فنين ومعرشين تعراش ديال الذهب، شي حاجة qualité ممتازة. وعندي شي حاجة رومية، شوفوا معايا les broches، صراحة فنين فنين. كاين شي حاجة رومية، كاين شي حاجة زوينة. شوفوا معايا هادو، يعني كيف ما قلت لكم، هذوك الحجيرات راهم لبنات اللي كيكونوا في الذهب. كاين هاد trois bracelets، واحد ذهبي، واحد حاسي، واحد فضي ديال Cartier. كاين هاد الخويطات بالقرطاسه وبالعقيقات ديال بحال ديال الذهب. كاين هاد السرتله هادي اللي فيها ثلاثة ديال les tailles. كاين فيرساتشي، الكلاش، ميستيكا، العظم بالحجر. كاين هادو حلقات مضفورين غزالين. كاين هادو، نتمنى التصوير يكون واضح ليك، كاين شكيلات فني في الحلقات. وبالنسبة للاثمنه، راه اثمنه ممتازة جدا، يعني زعما كيف ما كنقولوا هرس دك. بالنسبة للاثمنه في المعارض، كيف ما تتشوفوا معايا، هاد الحلقات هادو راه كيكونوا زوينين في ال qualité ديالهم، تعومي بيهم وكلشي، ما كيخسروا ما حتى شي حاجه. نتمنى ان هذاك الشيء يكون يبان مزيان ليكم ان شاء الله. كاين هاد l'ensemble هذا خفيف، ممكن ديروا المراة، ممكن ديروا البنيات، يعني شي حاجة زوينه. كاين تعجب هذاك الشيء رومي وخفيف ورقيق. كاين عاود هاد l'ensemble هذا ديال شانيل بهاد الجوهرة هادي، صراحة زوين وكيجي انيق بزاف في اللبسه. هاد les bracelets راه غير lacets. وكاين هاد الحلقات هادو XP، شي حاجة ممتازة جدا، وتا الديكورات اللي فيهم زوينين والدق اللي فيهم غزال ما شاء الله، وحده تنسيكم في الاخرى. كاينين كبار، كاينين صغار، كاين بنيات صغيورين، ما كنسى حتى شي واحد، كلشي ان شاء الله يلقى. كاين هاد l'ensemble هذا ديال فيرزاتشي، هذا ديال lacets، كاين collier ديال العنق وال gourmette ديال اليد، شي حاجة زوينة بزاف ومتقون في الخدمة ديالو. كيف ما قلت لكم، يعني الحلقات متواجدين بحضور، يعني كاينين فني باشكال متميزه. كاين هاد l'ensemble صغير وفنن، واعر واعر واعر، رومي وزويون، فيه غير الحلقات والسلسله ديال العنق، شي حاجة زوينة رقيقه. كيف ما قلت لكم، يلبسوهم حتى العيالات. كاين هاد ال gourmette هادي ديال حبات القهوة فنه، وكاين هذا بالقرطاسه بلدي غزال. وبالنسبة للحقيقة اللي فيها حجر، حاجة زوينه. وما نسيتش البنيات من 3 سنوات لتحت، يعني البنيات الصغيورات، شوفوا واعرين les bracelets، كيجيهم فنين. كاين هاد les bracelets هادو بلديين، كاينين 3 des tailles، taille كبيرة وصغيره ومتوسطه. وبالنسبة لل qualité ممتازه، ولون الذهب الاحمر، qualité فنه صباره. المهم خاص الاحتفاظ بصفة عامة بال plaquure، ولكن تيبقى زوين. كاين هاد 3 bracelets، يعني تيمشيو مع بعضياتهم. بالنسبة للثمن ديالهم غزال بزاف. كاين هاد l'ensemble bracelet بالخاتم ديالو بالحجيرات، وراه خدمة متقونه. كاين هاد les bracelets هادو ديال lacets، وراني ماريتهم ليكم. بالنسبة لهاد الخضر هذا، راه مع الخاتمة ديالو، وجبت لكم سنيسله. يعني اللي بغى ensemble مرحبا، اللي بغى كل حاجة بوحدها مرحبا، ما كاين حتى مشكل. وهاد ال bracelet اللي فيه الالوان حتى هو جبت لكم ليه سنيسله، gourmette في العنق، شي حاجة فنه ب qualité فنه، وحتى الحجر ديالها زويون. كاين هاد l'ensemble، كاين هاد كيف ما كنقولوا هاد ال collier ديال بالحجر الاحمر وبالقرطاسه، كيجي غزال هكا في البلدي. كاين هاد l'ensemble جاكوار، فيه حلقات. هكا بجاكوار غزالين وب qualité ممتازة l'XP، بالسلسلة ديالو ديال العنق، شي حاجة زوينة. كنعتذر لكم على الصوت، راه داكشي علاش ما بقيتش درت لكم حتى فيديو، مشى لي الصوت ولحد الساعة ما رجعش تقريبا شي شهر، هادشي علاش. وكاينه collier ديال بالرايه المغربية بالاخضر والاحمر، حقيقة ديال الزمرد. كاين هاد l'ensemble رومي خطير جدا و qualité ممتازة l'XP، بال bracelet وبالخاتم وبالحلقات، شي حاجة زوينة بزاف. وكاين هاد l'ensemble داك الذهب غزال كيحمق منظم، الذهب فوتوكوبي ديالو. وبالنسبة لل qualité راه qualité ممتازة، bracelet بالخاتم بال collier ديال العنق وبالحلقات، شي حاجة زوينة زوينة بزاف. كاين هاد الحلقات هادو كبار، كاينين ب les tailles كبار صغار ومتوسطين، فيهم ربعة الاحجام. كاينين هاد ال gourmette ات واعرين، وكاينين هادو شوية غلاض كلهم placés، وكاينين ديال العقيق بالاحمر عندهم les sautoirs ديالهم اللي كيمشيو معاهم. كاينين هاد ال gourmette ات ديال العنق، شي حاجة فنه فنه ب qualité ممتازة. هادو كلهم اغلبيتهم placés. كاينه وحيده تما اللي ب l'XP وشي حاجة ممتازة. كاينين هاد الخويطات هادو بالاشكال كلاش فيها مامي قليبات، كاين bracelet ات ثلاثة ديال العظم، والخويتمات فنين ب qualité ممتازة. كاين lacet و l'XP. راه كاينين ديكورات كبار ديال الخاتمات، ولكن الاخوات راه ماشي ديال l'XP. انا ما كنبغيش نغامر نجيب شي حاجة لل client ماشي هي هذيك، كنجيب lacet و l'XP. mais كاينين ديكورات فنين ولكن ما كيصبروش. يعني على العموم ال plaqué or كله الا بغيتي يبقى فيه هذاك اللمعة ويبقى زوين خاصك تحافظي عليه، يعني بالمجمل. غير هو كاين اللي كيصبر كاين اللي لا. انا داك اللي ما كيصبرش كنجيبوش. شوفوا لي هاد الخاتمات واش ماشي فوتوكوبي ديال الذهب، ونفسهم ما تفرقوش بينهم وبين ديال الذهب. جبت شي حاجة اللي زوينة بزاف، وان شاء الله القادم اجمل. غنجيب ان شاء الله الجديد في مرة اخرى باذن الله. شوفوا معايا les sautoirs، شي حاجة زوينة زوينة بزاف، فيهم البلدي وفيهم الرومي، فيهم ماركات افينيتي، فيهم فيرزاتشي. كاينين هاد ديال اللويزات راهم deux faces، راهم تقولوهم ذهب وغلاضهم تان فنين، وبالحقيق زمرد في الخضر والاحمر، شي حاجة زوينة. كاين هاد ال choker هذا راه ديال lacet، صراحة تمشاو ليا تبارك الله ما شاء الله بزاف. شوفوا هذا اللي بالساروت حماقوا عليهم الناس. كاين هذا اللي بالخميسه، يعني هادو راه ما مطليينش، يعني حصريا عند السيد اللي كنتقدى من عنده حيت كيصايبهم بيديه، شي حاجة زوينة بزاف. كاين هاد السنيسله، هذيك السنيسله ديال الخلاله، وهادو كلهم les sautoirs، شي حاجة فنه. كاين هذا اللي بلويزه في الكحل، حتى هي face و dos، face فيها الفروج و face فيها لويس، هذاك الملك كيقولوا لي لويس، كيف ما هذوك لويزات اللي كانوا شحال هذا. وشوفوا معايا les sacs راه شي حاجة واعرة، ال high copie شي حاجة خطيرة جدا ب qualité ممتازة، وحتى الثمن راه كان ممتاز جدا، حماقوا عليهم الناس بهاد الالوان هادو. كاين مايكل كورس، كاين هيرميس، كاين ديور، يعني كاين ماركات فنين ووارين. هذا راه الاخر ديال هيرميس، شي حاجة زوينة بزاف. نتمنى stand ديالي يعجبكم، لا في الترتيب ولا في كل شيء. ومرحبا بكم ان شاء الله في معرض اخر باذن الله، وغنشارك معكم. عندي هاد تريكويات هكا طوال ومحلولين ديال الصوفه، شي حاجة زوينة. كاين اللي فيهم يديهم قبوط، وكاين اللي فيهم يدي هكايا فيهم هكا تنيه، شي حاجة زوينة بالوان فنه. مرحبا بكم، راهم تبارك الله كانوا مقبولين في المعرض، خداهم من عند الناس. مرحبا بكم في معارض اخرى ان شاء الله. شوفوا معايا هادو زوينين هاد التريكويات بزاف، راه كنت لابسه فيهم واحد صراحة جاني زوين وساتر وغزال حتى في اللون ديالو وفي ال qualité، وكتحس براسك خفيفة فيه. كاين هاد البيجامه هادي جابادور، مبره ديالها خطيرة جدا، بحال القطيفه رقيقه ومبره فنه، فيها الوان فنه. هادو حماقوا عليهم الناس، خداهم من عندي. وكاين هذا اللي فيه دبيدبه، هذا taille standard، فيه لوينات زوينين. مرحبا بكم. كنشكر السي السقلي بزاف، السقلي اكسبو على التنظيم، صراحة الله يعطيه صحيحته. مرحبا بالجميع. انا صراحة كنشجع البنات اللي باغيين يشاركوا في المعارض، راه صراحة زوينة، تجربه زوينة، كتتعرفي على ناس، كتبيعي وتشري، زوين زوين بزاف انك يعني كتاخدي استفاده. يعني ان شاء الله اللي باغا تشارك في المعرض ان شاء الله باذن الله الله يكمل بخير، غادي نشاركوا ان شاء الله في المعرض ديال وجده باذن الله مع السقلي اكسبو. يعني ونعم التنظيم، داير لينا واحد بحال غادي تقولي رحله organisée، غيكري لينا ال car، غيوجد لينا واحد الخلاص اللي رمزي، وغادي نحطوا السلعة ديالنا ونتوكلوا على الله ونبيعوا ان شاء الله. مرحبا بكم. انا نخلي لكم الرقم ديالو دايز في la vidéo، اللي باغا تلتحق بالمعرض ديال وجده ان شاء الله مرحبا، راه باقيين بعض المقاعد، استغلوا. مرحبا بكم والف مرحبا، ونعم الرجل والله يعطيه الخير. حتى المنى التاويل يعني عندها le retour، يعني واحد الثنائي زوين زوين بزاف، لا سي السقلي ولا منى التاويل. مرحبا بكم. والله انا كنشجعكم على انكم تشاركوا في المعارض، نتوما كتعرفوني انا الحاجة الا كانت كاينه بصح كنقولها. ونعمه التنظيم ونعمه كلشي، ودازوا المعارض زوينة بشهادة الجميع، كلشي باع. هذه جارتي عندها حوايج ديال تركيا خطيرين جدا ديال الوليدات الصغار، بصدق qualité ممتازة، وتبارك الله دايرة اثمنه فنه فنه فنه. هي راه كاينه في المحمدية وراه كت livrer في المغرب كله، وكت livrer غير ب20 درهم. مرحبا، عندها حويجات ديال الوليدات زوينين بزاف واللهم بارك. حتى هي باعت كلشي قلت لكم باعت تبارك الله في المعرض، كان معرض ناجح بامتياز. هذا هو الرقم ديال التليفون ديالها، وقفوا وشوفوا حيت الكاميرا ما شدتش ليا مزيان. مرحبا بكم. هذه حتى هي جارتي، يعني ونعم الجوره صراحة، كانوا بنات فنات في المستوى. عندها اتاي فيه نسمه ديال الفليو داكشي، وعندها المقطرات، عندها التوابل، عندها مسحوق ديال الباربا، عندها داكشي زوين زوين بزاف صراحة. عرفتي هاد الخضرة خاصكم تشوفوها، اللون والريحه باقا كيما هي، مصايباها في واحد الفران خاص، داكشي عندهم زوين زوين تبارك الله بزاف بزاف والله بدون مجاملة، ما شاء الله عليهم، عندهم سلعه مخيرة. بالنسبة la page انستغرام ديالهم ها هي، وقفوها راه كت livrer كاع المغرب. كاينه هاد السيدة هي جارتي الله يعمرها دار، كاينه عندهم هاد الحويجات هادو، عندهم جليلبات ديال البلدي قفيطنات، صراحة عندهم واحد ال collection فنه، يعني داكشي دافعينو بيديهم صايبينهم. عندهم حويجات هكا ديال البيسات ديال الشلوح بالبليغات، لا ديال الرجال ولا ديال العيالات، خويتمات في المستوى. عندهم خويتمات ديال النقره ديال النحاس، كاينين les porte-clés، عندهم بزاف ديال les articles، داكشي زوين تبارك الله ما شاء الله. والمعاملة ونعمه الجوره صراحة داز معرض فن الاخوات، والله الا كنشجعكم، كتلاقاو مع ناس، كتعرفوا مع ناس، كتكبر الدائرة ديالكم، كتطلعوا la page انستغرام ديالكم، كتبيعوا وتشريوا البيع المباشر، يعني كيفتح لكم باب انكم تقدروا ديروا محل من بعد ان شاء الله. شحال من وحده كتبيع غير في الانترنت، ملي كتوقفي هكا وتبيعي مع الناس كيكون شكل كما كنقولوا شكل ثاني، والله فيها استفاده بزاف. المعارض كتربحي فيها بزاف ديال الحوايج. شوفوا هادو ديال الاكسسوارات ديال الشلوح فنين تبارك الله، عندهم اكسسوارات زوينين ما شاء الله وباثمنه ممتازة، حتى هما مديرين اثمنه زوينة بزاف. كاينين هاد البواطات هادو ديال باش تحتفظي بيه les bijoux ديالك، لا كنتي في الدار ولا كنتي مسافرة، صراحة داكشي زوين تبارك الله. بالنسبة لهذا la page انستغرام والتليفون ديالهم، تواصلوا معاهم وما يكون غير خير. كاينه هاد السيدة هادي مديره هاد les plats هادو، هادشي كله مصايبه هي بالايد ديالها، دايرين sous-tasses، دايرة هادوك فين كيتحط الشميعات، كاينين عده ديكورات وبالوان زوينة بزاف صراحة. داكشي زويون كيشهي صراحة، تاخدي على حسب الفراش ديالك، على حسب les coins اللي غادي تحطي فيه، داكشي زوين تبارك الله. ودايره حتى هي les bijoux، يعني الواحد تيدير من يعني كيدير شوي بشوي، هاد المعرض يدير شوية، هاد المعرض يدير شوية، وغادا بحال هكاك، يعني اللهم لك الحمد. يعني شوي بشوي بنادم. كيطور من نفسه. بالنسبة la page انستغرام ديال هاد السيدة ها هي، وقفوا وسكريني وراه تصيفط لكم، تصايب لكم على حسب اللون اللي بغيتو بالشكل اللي بغيتو. بنيه الله يعطيها الخير عمرها دار. كاينه هاد الاخت هادي عندها حويجات فنين، عبايات واعرة بالنسبة للمحجبات، ديال العبايات. شوفوا معايا هادي فنه فنه. وبالنسبة للثوب راه فودان شي حاجة زوينة، هادي ثوبها خطير. هاد البيسه هادي ثوبها خطير زوين بزاف وسخيخن وطايح. يعني اللي بغا نقول لكم الثوب اللي كيكون شتوي وكيكون رطب وطايح راه يعني ما تلقاوش البديل ديالو بصدق. لان يعني ديما كنعرفوا الثوب ديال تيكون سخون كيكون مخشين هكا، لا مديره اثواب فنه وكتدفع راسها، يعني شي حاجة زوينة. والتعامل ما نقولش لكم صراحة كاع المشاركات الله يعمرها دار وما سخيناش ببعضياتنا، وداز معرض زوين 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 بزاف. والله تنشكرو مسيو السقليد ونعمة التنظيم. شوفوا معايا هادو جليلبات هكا محلولين وكتشدهم بهاد les broches. انا غادي نوري لكم les broches زوينين بزاف بالوان فنه فنه فنه، وتيجيو زوينين في اللبسه صراحة عجبوني بزاف. شوفوا معايا هادو ها هما ملبوسين. شوفوا les franges اللي كاينين في الكميمات، عرفتي موديل فن والثوب فيه زوين، وحتى الالوان ديالو زوينين بزاف. كما تشوفوا انا شارك معكم الالوان ديالهم، الوان فنه. شوفوا finition نقية، ثوب واعر، فصاله زوينة، والاثمنه ما نقولش لكم راه اثمنه خيالية والله، اثمنه ما كايناش في السوق. المعرض كيكون فيه ثمنات زوينين، يعني فين ما يكون شي معرض سيروا تعاونوا مع البنات، خذوا من عندهم. الناس تكون يلا باديه كدير اثمنه زوينة. هاد العباية فنه، ثوب خطير، فصاله زوينة. شوفوا معايا les broches اللي قلت لكم فنين بالوان زوينة، تاخذي الالوان اللي غديري مع الفولار ولا غديري مع الشالات ولا ديري مع اللبسه ديالك، تيجيو زوينين تبارك الله ما شاء الله. انا حمقوني هادو ودايره لهم غير 10 دراهم، 10 دراهم، يعني اثمنه ممتازة جدا. ودايره les foulards، هاد les foulards هادو ديال الاخوات يعني طوالين، حيت دابا حتى الاخوات ولاو كيديروهم بالالوان، كيخرجوا هذاك اللون ديال اللون المحايد وداك اللون الكحل. ها هي la page انستغرام ديالها والعنوان ديال المحل ديالها، تواصلوا معها راه عندها داكشي غزال ما شاء الله. هاد البنيته عندها اكسسوارات فنين، انا دايرة اكسسوارات ولكن هادو فنين عاوتاني. والبنيته فنه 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 فنه، دايرة داكشي بالجوهر الحر غزال، داكشي عندها مصايبه باليد ديالها، دايرة lacet والجوهر الحر. وبالنسبة للاثمنه، الاثمنه زوينة زوينة بزاف، يعني واخا دايرة الجوهر الحر دايرة اثمنه مناسبة، يعني تلبسي واحد الحاجة متميزة. يعني هادو ما مطليينش في السوق، شي حاجة spéciale، خصوصا شي حاجة اللي كتكون مصايبه بليد وبالوان الوان زوينة والحطيطه فنه. يعني من والو بنادم كيبدا كيدير واحد المشروع في راسو وكيطور منه وكيتعرض للمعارض، غير هي يشوف شي حد اللي ناجحين ليه المعارض ويشارك معاهم. انا تنشجعكم تشاركوا مع مسيو السقلي اكسبو، راه كاينه la page انستغرام ديالهم، انا غنحطها لكم في les vidéos. شوفوا معايا هادشي شحال غزال، اللي بغاة يتصل به. راه المعرض ديال وجده ان شاء الله راه قريب يعمر، جيو مرحبا بكم. راه قلت لكم راه بحال الا رحله organisée، يعني غادي تكون زوينة ان شاء الله باذن الله بزاف. كاينه الصديقة ديالي صامون، عندها رويحات فنين لا رجالية ولا نسائية، يعني هاد دايراهم على الروايح العالمية، داكشي زوين تبارك الله وريحه فنه. وبالنسبة للاثمنه راه اثمنه مخيرة، يعني اثمنه زوينة. بالنسبة la page انستغرام ديالها ها هي، دخلوا تواصلوا معاهم وما يكون غير الخير. كاينه هاد البنت هادي تيناز، مدايره السيكان فنين واثمنه زوينة، qualité ممتازة، عندها اكسسوارات فنين، les bracelets بالالوان، خويتمات ديال lacet، حلقات، داكشي تبارك الله ما شاء الله عندها غزال، les gourmettes، عندها ensemble ات رقاق، ensemble ات ديال البنيات الصغار كيف ما تشوفوا، les sautoirs، عندها داكشي زوين تبارك الله ما شاء الله. يعني كاين التنوع، كل واحد ها هما كاينين الناس دايرين اكسسوارات، كل واحد وشنو داير، كل كيشري بالذوق ديالو، كل كيشري على حساب ال client اللي كياخذ من عنده، كل كيترزق الله. يعني كتكون راه تدير نفس الحاجة ولكن كل واحد واش كيدير، كما كنقولوا الحوانت مصافه والارزاق مختلفة. يعني داكشي زوين ما شاء الله، فن عندها هاد البواطات فنين والحطيطه فنه ما شاء الله، وهي غزاله ما شاء الله. اللي بغاها ال page انستغرام ديالها هي، تواصلوا معها راه كتصيفط لكم فيما كنتو. ومرحبا بكم. وما نشكرش ليكم هاد مولات الزيتون، زيتون غزال والله، دقت حتى يدي الزيتون هذا spécial والله، هي ما كنزيد فيه، داكشي عندها غزال، حيت انا خديت من عندها هذاك الشيء الزوين. واحد الزيت اللي في وسط داك الزيتون وطيبي بيه، وواعر واعر واعر وحق الله العظيم. داك الشيء عندها غزال وهي غزاله ما شاء الله، لا قوة الا بالله، فنه ما شاء الله. عندها السمن، عندها يعني داك الشيء زوين، عجبني بزاف الزيتون عندها والله. بالنسبة ل page انستغرام ديالها ها هي، وراه كتكون في الرباط واحد سبت وحد في اكدال تنظن، الا ما خانتنيش الذاكره. كاينه هاد السيدة هادي عندها العسل بجميع الانواع ديالو املو. كاينه هاد السيدة هادي عندها واحد الزيت اللي داير ضجه في المعرض، فيه 14 عشبه و19 زيت تقريبا. هادو هما المعلومات اللي عندي. وعندها داكشي زوين بزاف، وعندها qualité يعني تلقاو الناس عليه المردود. انا حاولت نصور لكم غير لقطات لان الباتر ديال الفيديو ديال التليفون ديالي كان ما مشاريش مزيان. المهم حاولت نصور لكم شي حاجة، واللي كيكون عنده الناس ال clients كيبيعوا راه ما صورت ليهمش، صورتي شي حاجة يعني انا ما صورتش كلشي. راه تبارك الله كانوا 60 stand ما شاء الله، يعني راه رقم قياسي، كلشي باع، كلشي تبارك الله ترزق الله، كلشي خرج ناشط، ولا واحد ما عجبوش الحال. الصراحة داز معرض ممتاز جدا كيف ما كنقول، والشكر الجزيل لاسواق السلام والسقلي اكسبو، وبحضور ال youtubeurs المتميزة اختنا وحبيبتنا منى التاويل الله يعطيها الخير. هذا تيرموميكس كتاخديه وكيديروا معاك تسهيلات للشهر، ومولاتو حتى هي الله يعمرها دار. كاينه هاد السيدة مديره العسل الحر ديال الدغموس، خداو من عند الناس وتا هي تيشكروها بزاف، عندها املو وعندها داكشي زوين تبارك الله ما شاء الله. عندها هاد المواد الطبيعية باش مصايبه هادشي يعني، وعند وصاحبتها معاها مديره الجوهر الحر بالفضه مشله، داكشي واعر الجوهر الحر الممتاز. وهذا الشيء مصايباه manuel يعني بيديها، يعني عندها هواية وكدير هذا الشيء يعني بحال داكشي ديال الذهب تماما، ودايره ليه اثمنه ممتازة، promotion ديال المعارض بالوان ممتازة، يعني تختاري اي لون على حساب القفطان، على حساب التكشيطه ديالك. داكشي زوين وانيق وفن صراحة، زوين داكشي ما شاء الله اللهم بارك. ومديره اثمنه فنين بحال هاد les bracelets اللي غادي نوري لكم راهم فنين. بالنسبة la page انستغرام راهي مكتوبة بالستيلو، اللي مكتوبة بالستيلو، والنمره ديال التليفون اللي مكتوب بالستيلو. هادو راه دايرة لهم غير 20 درهم، راه فوتوكوبي ديال الذهب، حماقوا عليهم الناس خداوهم تبارك الله بزاف. تواصلوا معاها في النمرة اللي خليت لكم مكتوبه، حيت la carte visite ديالها تقادت ليها تبارك الله، كان نفاد اللهم بارك. تواصلوا معها، شوفوا هاد الحجرة ديال بحال ديال اللي تيكون عند الذهيبيه. بالنسبة للرقم ديال التليفون ديالها ها هو، ومرحبا بكم. هادو راه جوج صحابات مديرين stand واحد يعني، وداكشي تبارك الله زوين ما شاء الله. كاين هاد السيده مديره بانطوفات زوينين تبارك الله، دايرين ب70 درهم. كاين هاد stand هذا فن، هاد السيدة كتصايب هاد les accessoires هكايا ديال الدار هكا، هاد les porte-bougies هكايا كتصايبهم بيديها. الاخوات شوفوا معايا هادشي، يعني مراة بالماكينه. غتدخلوا ال page انستغرام ديالها اللي غنحط لكم la carte visite وغتدخلوا غتشوفوا. هنا غادي يوقف ليا الفيديو لان تقاد ليا ال charge التليفون. نخليكم على خير، وراه كاينين بزاف ديال les stands ما صورتهمش لكم، وتبقاو على خير.